التمرين الأول بسط التعابير التالية ونبدأ بأول تعبير. إذا حل التمرين الأول لدينا A تساوي هي سينوس بي زائد إكس ناقص كوسينوس بي ناقص إكس ناقص سينوس بي على 2 ناقص إكس ناقص كوسينوس بي على 2 زائد إكس. إذا سنقوم برسم دائرة مثلثية. الآن نريد تحديد سينوس بي زائد إكس، وبي زائد إكس قلنا هذه هي بي، ستكون هنا بي زائد إكس. إذا قلنا نريد تحديد سينوس هذه الزاوية، والسينوس هو الإسقاط على محور الأراتيب. إذا وكما نلاحظ بأنه هذا هو ناقص سينوس إكس. إذا كان هنا لدينا إكس فهنا سيكون سينوس إكس، وسيكون إسقاط بي زائد إكس هو ناقص السينوس إكس. إذا نكتب أن سينوس بي زائد إكس هو ناقص سينوس إكس. نمر الآن إلى كوسينوس بي ناقص إكس، هذه هي بي وهذه هي بي ناقص إكس. قلنا بأن كوسينوس هذه الزاوية والإسقاط على محور الأفاصيل، وكما تلاحظون بأن هذا هو مقابل كوسينوس إكس. إذا هنا سيكون ناقص كوسينوس إكس. إذا هنا ناقص كوسينوس إكس. الآن ناقص سينوس بي على 2 ناقص إكس. قلنا بأن بي على 2 ناقص إكس هي زاوية متتامة مع الزاوية إكس. إذا فسينوس بي على 2 ناقص إكس سيكون هو كوسينوس الزاوية إكس. الآن نريد تحديد كوسينوس بي على 2 زائد إكس. هنا لدينا بي على 2، إذا بي على 2 زائد إكس سيكون هنا في هذا الموضع، والإسقاط على محور الأفاصيل سيمكننا من إيجاد كوسينوس. إذا كما تلاحظون بأن هذا الإسقاط سيعطينا هو ناقص سينوس إكس. إذا قلنا بأن هذا القياس هو نفسه هو سينوس الزاوية إكس، وبما أنه سالب إذا سيكون هو ناقص سينوس إكس. إذا نكتب بأن ناقص كوسينوس بي على 2 زائد إكس هو ناقص، هنا لدينا ناقص، إذا ناقص السينوس إكس. إذا نبسط الآن ناقص سينوس إكس ناقص يعني زائد كوسينوس إكس ناقص كوسينوس إكس وناقص يعني زائد سينوس إكس تساوي ناقص سينوس إكس نقرب زائد سينوس إكس زائد كوسينوس إكس ناقص كوسينوس إكس. إذا ناقص سينوس إكس زائد سينوس إكس عددان متقابلان، وكوسينوس إكس ناقص كوسينوس إكس عددان متقابلان، وبالتالي فإن أ ستكون قيمتها هي صفر. أتمنى أن يكون هذا واضحا. نمر الآن إلى التعبير بي. كما تلاحظون بي هو سينوس 6 بي زائد إكس ناقص كوسينوس 3 بي ناقص إكس زائد سينوس ناقص بي على 2 ناقص إكس ناقص كوسينوس 3 بي على 2 زائد إكس. إذا هذا هو التعبير بي. نقوم الآن بالتبسيط. هنا لدينا القياس 6 بي زائد إكس. كما تلاحظون بأن هذا القياس يمكن كتابته على شكل 3 2 بي، بحيث أن 6 هي 3 في 2 زائد إكس. إذا اعتبرنا بأن ك هي 3، إذا هذا التعبير سيصبح هو إكس زائد 2 ك بي. وقلنا سابقا بأن سينوس إكس زائد 2 ك بي هو نفسه سينوس الزاوية إكس. إذا وهذا ما سنفعله هنا. إذا بما أن هذا العدد 6 بي هو عدد زوجي، إذا فسينوس 6 بي زائد إكس هو نفسه سينوس الزاوية إكس. قلنا بأن سينوس الأفصول المنحني الرئيسي والأفاصيل المنحنية الثانوية هو نفسه. الآن بالنسبة لكوسينوس 3 بي ناقص إكس، لدينا 3 بي ناقص إكس يمكن كتابتها على الشكل التالي: هي 2 بي زائد بي، بحيث أننا نفكك 3 بي إلى 2 بي زائد بي ناقص إكس. إذا سنعتبر بأن هذا هو أفصول منحني رئيسي ونضيف إليه دورة. إذا سيصبح هذا أفصول منحني ثانوي، بحيث يمكن إزالة الآن 2 بي بما أنه عدد زوجي. إذا سيكون هو بي ناقص إكس بترديد 2 بي، وبالتالي نقول بأن كوسينوس 3 بي ناقص إكس هو نفسه كوسينوس بي ناقص إكس. الآن نمر إلى سينوس ناقص بي على 2 ناقص إكس، وكما رأيتم في الخاصيات فإنه لم نجد خاصية فيها ناقص بي على 2 ناقص إكس. إذا سنعيد كتابتها بشكل آخر. إذا سينوس ناقص بي على 2 ناقص إكس يمكن كتابتها على الشكل التالي: سينوس، إذا نعمل بناقص هنا فتصبح لنا هو سينوس ناقص بي على 2 زائد إكس. ورأينا في إحدى الخاصيات أن سينوس ناقص إكس سيكون هو ناقص سينوس إكس، وهذا ما سنفعله هنا، يعني أن سينوس ناقص بي على 2 زائد إكس سيكون هو ناقص
قياس سينوس هذه الزاوية التي هي بي على 2 زائد إكس. إذا هذا ما سنكتبه بالنسبة لهذه الزاوية، وبما أن هنا لدينا زائد يعني سيصبح لدينا هنا ناقص سينوس بي على 2 زائد. بالنسبة لكوسينوس 3 بي على 2 زائد إكس سنعيد أيضا كتابتها بالشكل التالي: كوسينوس 3 بي على 2 زائد إكس يمكن كتابته على الشكل التالي: كوسينوس 3 بي على 2 يمكن كتابته على شكل 4 بي ناقص بي على 2 زائد إكس. إذا نوزع المقام هنا على حدي البسط، إذا سيصبح هنا كوسينوس 4 بي على 2 ناقص بي على 2 زائد إكس، و4 بي على 2 هو 2 بي ناقص بي على 2 زائد إكس. إذا هذه الزاوية هي كوسينوس ناقص بي على 2 زائد إكس بترديد 2 بي، يعني أنه أضفنا دورة كاملة، إذا يمكن حذف 2 بي ليتبقى لنا الأفصول المنحني الرئيسي. وفي الخاصيات نحن لا نتوفر على خاصية يوجد بها ناقص بي على 2 زائد إكس، إذا سنعمل أيضا هنا بناقص، حيث يصبح لدينا هنا بي على 2 عملنا بالناقص هنا، وهنا أيضا في إكس سنعمل بالناقص لتصبح لدينا هنا ناقص إكس. وقلنا في الخاصية أن كوسينوس ناقص إكس هو كوسينوس إكس، يعني أن كوسينوس ناقص بي على 2 ناقص إكس سيكون هو نفسه كوسينوس بي على 2 ناقص إكس. إذا هو ناقص كوسينوس بي على 2 ناقص إكس. إذا نبسط أيضا، هنا سيبقى لدينا سينوس إكس. قلنا بأن كوسينوس بي ناقص إكس سبق حسابه هنا، وجدناه بأنه ناقص كوسينوس إكس، ومع الناقص الموجودة هنا ستصبح زائد كوسينوس إكس. بالنسبة لسينوس بي على 2 زائد إكس، هذه هي بي على 2 بي على 2 زائد إكس. إذا سينوس هذه الزاوية هو نفسه سينوس بي على 2 ناقص إكس، وقلنا بأن سينوس بي على 2 ناقص إكس هي زاوية متتامة مع إكس، إذا فسينوس هذه الزاوية سيكون هو كوسينوس الزاوية إكس. نكتب بأنه ناقص سينوس بي على 2 زائد إكس هو كوسينوس الزاوية إكس، ناقص كوسينوس بي على 2 ناقص إكس. قلنا بأن بي على 2 ناقص إكس هي زاوية متتامة مع إكس، إذا فكوسينوس بي على 2 ناقص إكس سيكون هو ناقص سينوس إكس. إذا ناقص سينوس إكس زائد سينوس إكس عددان متقابلان زائد كوسينوس إكس ناقص كوسينوس إكس عددان متقابلان، وبالتالي فإن بي ستكون مساوية للصفر. إذا الآن نمر إلى التعبير سي. إذا أولا لتبسيط مثل هذه التعابير، بما أنه لدينا أس 2 فإننا نفكر في الخاصية التي رأينا سابقا: كوسينوس أس 2 لزاوية زائد سينوس أس 2 لنفس الزاوية يساوي 1. ولكن قبل هذا يجب تبسيط هذه التعابير. بالنسبة لبي على 8 فإننا سنحتفظ بها، أما بالنسبة ل3 بي على 8 نلاحظ بأن 3 بي على 8 إذا أضفنا إليها بي على 8 ستكون هي 4 بي على 8 و4 بي على 8 باختزال 4 من البسط والمقام سنحصل على بي على 2. إذا فهاتان الزاويتان هما زاويتان متتامتان، وبالتالي فالسي ستصبح على الشكل التالي: كوسينوس أس 2 بي على 8 نحتفظ بها، أما كوسينوس أس 2 ل3 بي على 8 بما أن بي على 8 و3 بي على 8 متتامتان، وقلنا بأن إذا كانت لدينا زاويتان متتامتان فإن سينوس بي على 8 سيكون هو كوسينوس 3 بي على 8 بما أنهما زاويتان متتامتان، يعني أن كوسينوس أس 2 3 بي على 8 سيكون هو زائد سينوس أس 2 بي على 8. بالنسبة ل 5 بي على 8 سنقوم أولا بتفكيك 5 بي على 8 على هذا الشكل الذي سيصبح هو 8 بي ناقص 3 بي، و8 ناقص 3 هي 5 على 8، يعني بتوزيع المقام على حدي البسط ستصبح 8 بي على 8 يعني بي ناقص 3 بي على 8. ومنه فإن كوسينوس 5 بي على 8 سيكون هو كوسينوس بي ناقص 3 بي على 8، يعني بتفكيك 5 بي على 8 على هذا الشكل سنصل إلى أن كوسينوس 5 بي على 8 هو كوسينوس بي ناقص 3 بي على 8. وقلنا سابقا إذا اعتبرنا بأن 3 بي هو إكس
بأن بي ناقص إكس كوسينوس هذه الزاوية هو ناقص الكوسينوس إكس. إذا فكوسينوس بي ناقص 3 بي على 8 هو ناقص كوسينوس إكس الذي هو 3 بي على 8. وبما أن هنا لدينا أس 2 فإن ناقص كوسينوس 3 بي على 8 أس 2، لأن هنا لدينا كوسينوس أس 2 فهنا يجب أيضا أن نرفع أس 2. سيكون هو كوسينوس أس 2 3 بي على 8، ونكتب بأن كوسينوس أس 2 5 بي على 8 هو زائد كوسينوس أس 2 3 بي على 8. ونفس الشيء بالنسبة لكوسينوس أس 2 7 بي على 8، سنحاول كتابته بشكل آخر. كوسينوس 7 بي على 8 هو كوسينوس 7 بي على 8 و 8 بي على 8 ناقص بي على 8، أي سيساوي هو كوسينوس بي ناقص بي على 8. وبنفس الطريقة فإن كوسينوس بي ناقص إكس هو ناقص كوسينوس إكس، يعني ناقص كوسينوس بي على 8. وبما أن كوسينوس 7 بي على 8 مرفوع أس 2، إذن فهذا التعبير أيضا سيكون مرفوع أس 2. سنحصل على أن الكوسينوس أس 2 7 بي على 8 سيكون هو كوسينوس أس 2 بي على 8. إذن كوسينوس أس 2 7 بي على 8 هو زائد كوسينوس أس 2 بي على 8. إذن سي ستصبح على هذا الشكل: كوسينوس أس 2 بي على 8 زائد سينوس أس 2 بي على 8 زائد كوسينوس أس 2 3 بي على 8 سبق حسابها هنا، فوجدنا أنها هي سينوس أس 2 بي على 8. إذن سينوس أس 2 بي على 8 زائد كوسينوس أس 2 بي على 8. ونعلم أن كوسينوس أس 2 لزاوية ألفا زائد سينوس أس 2 لنفس الزاوية يساوي 1. إذا سيجعلنا نقول بأن كوسينوس أس 2 بي على 8 زائد سينوس أس 2 بي على 8 سيعطينا 1. وهنا أيضا سينوس أس 2 بي على 8 زائد كوسينوس أس 2 بي على 8 سيعطينا أيضا 1. إذا سي ستكون هي 2، وستكون هذه هي قيمة هذا التعبير سي. إذا هكذا نكون قد أتممنا الإجابة على التمرين الأول. نمر الآن إلى التمرين الثاني، حيث يطلب منا حساب نسب المثلثية كوسينوس 25 بي على 4 سينوس ناقص 23 بي على 3 سينوس ناقص 35 بي على 6 وطونجونت 10 بي على 6. إذا سنبدأ بحساب أول نسبة كوسينوس 25 بي على 4. ما نفعله هو أننا نبحث أولا عن القياس الرئيسي لهذه الزاوية. إذا سنكتب 25 بي على 4 على الشكل التالي: 24 بي زائد بي التي ستعطينا هي 25 بي على 4، يعني نوزع المقام على حدي البسط، وبالتالي نحصل على أن كوسينوس 25 بي على 4 ستكون هي 24 بي على 4 هي 6 بي زائد بي على 4. كما تلاحظون هنا لدينا كوسينوس بي على 4 زائد 2 كابي 6 بي، يعني 3 في 2 بي. يمكن إعادة كتابة هذا القياس على الشكل التالي: بي على 4 زائد 3 في 2 بي. إذا لاحظتم بأن هنا لدينا 2 كابي، وقلنا بأن كوسينوس إكس زائد 2 كابي هو نفسه كوسينوس الزاوية إكس، يعني كوسينوس بي على 4 زائد 2 كابي هو كوسينوس بي على 4. وكوسينوس الزاوية بي على 4 هو الجذر المربع ل2 على 2. إذا كوسينوس 25 بي على 4 سيكون هو الجذر المربع 2 على 2، ويكون هذا هي قيمة أول نسبة من التمرين الثاني. نمر الآن إلى النسبة الموالية: سينوس ناقص 23 بي على 3. أيضا سنحاول إيجاد القياس الرئيسي لهذه الزاوية. ناقص 23 بي على 3 يمكن كتابتها على شكل ناقص 24 بي زائد بي على 3، والتي ستصبح هي سينوس ناقص 24 بي على 3 ناقص 8 بي
زائد بي على 3. بي على 3 ناقص 8 بي، يعني كما لو كان لدينا 2 ك بي. إذا سنحتفظ بالقياس الرئيسي الذي هو بي على 3، وبالتالي سيصبح سينوس بي على 3. إذا سينوس ناقص 23 بي على 3 هو نفسه سينوس بي على 3. وبالرجوع إلى الجدول، سينوس الزاوية بي على 3، سينوس هذه الزاوية هو جذر مربع ل3 على 2. إذا سينوس هذه الزاوية هو جذر مربع ل3 على 2. إذا نمر إلى القياس الموالي. النسبة الموالية هي سينوس ناقص 35 بي على 6. إذا سنحاول إيجاد القياس الرئيسي لهذه الزاوية. ناقص 35 بي على 6 يمكن كتابته على الشكل التالي: هي ناقص 36 بي على 6 زائد بي على 6. ستصبح سينوس ناقص 36 بي على 6 هي ناقص 6 بي زائد بي على 6. قلنا بأننا نحتفظ بالقياس الرئيسي، يعني أن سينوس ناقص 35 بي على 6 سيكون هو سينوس بي على 6. وسينوس بي على 6 هذا هو قياس الزاوية بي على 6. سينوس هذه الزاوية هو 1 على 2. إذا سنكتب 1 على 2. بالنسبة للنسبة الأخيرة طونجونت 10 بي على 6، بنفس الطريقة نبحث عن القياس الرئيسي. إذا 10 بي على 6 يمكن كتابتها على الشكل التالي: 12 بي ناقص 2 بي على 6. إذا 12 بي على 6 ستصبح 2 بي ناقص 2 على 6. يمكن الاختزال ب2 في البسط والمقام، سنحصل على ناقص بي على 3. قلنا نحتفظ بالقياس الرئيسي الذي هو طونجونت ناقص بي على 3. وقلنا سابقا بأن طونجونت الزاوية ناقص إكس هو ناقص طونجونت لإكس. إذا طونجونت 10 بي على 6 سيكون هو ناقص طونجونت بي على 3. نرجع مرة أخرى إلى الجدول. بي على 3 طونجونت هذه الزاوية هو جذر مربع ل3، وبالتالي فطونجونت 10 بي على 6 سيكون هو ناقص الجذر مربع ل3. إذا وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. أتمنى أن يكون ما شرح فيه مفهوم جيدا، وأضرب لكم موعدا في الأجزاء الأخرى الخاصة بهذا الدرس في القريب العاجل إن شاء الله، وأقول لكم بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.